هل قراءة الروايات مفيد؟ هل المفروض نقرا روايات؟ هنستفاد ايه من قراءة رواية؟ هل من الافضل اقرأ رواية ولا كتاب؟ اصدقائي وقرائي ومتابعيني الاعزاء، اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة في قناتكم امير عاطف، واللي بتهتم بكل شيء ثقافي عموما وبالكتابة الابداعية وبالقراءة خصوصا. فلو حد منكم اول مرة يشوف القناة او يشوف الخلقة دي عموما يعني، فانا امير عاطف، كاتب روائي وليا 5 روايات لحد دلوقت، وهما بالترتيب طارق، لا شيء مما سبق، لوغاريتم، لا تبدأ القتل، ودار الانتقام. وبالنسبة للقناة ادخلوا قلبوا فيها وشوفوا الفيديوهات والحلقات الخاصة بكورس كيف تكتب رواية، أو الحلقات المتعلقة بالقراءة. وحلقة النهاردة هنجاوب فيها على سؤال اتسألته كتير جدا، وناس كتير بعتت لي تسألني: هل قراءة الروايات شيء مفيد؟ هل المفروض نقرأ روايات؟ هنستفاد ايه من قراءة رواية؟ هل من الأفضل اني أقرأ رواية ولا كتاب؟ وطبعا بما اني يعني كاتب روائي، فمن البديهي ان اقول لك قراءة الروايات مفيد، ولكن انا مش هعمل كده بالظبط. انا هقول لك ايه العائد اللي هيعود اليك بعد قراءة رواية، وبعد كده انت تقرر. وحلقة النهاردة برعاية مكتبة بوك بارك، وده متجر كتب او بوك ستور اونلاين، وعاملين خصومات على متجرهم، بالاضافة لخصم اضافي لو استخدمت كود امير عاطف. الرابط بتاع صفحتهم على الفيسبوك او رابط متجرهم في قسم الوصف هتلاقوه. ايه الفايدة اللي هتعود عليك من قراءة الروايات خصوصا؟ يعني على سبيل المثال لا الحصر، واحد مثلا يعني تقوية الذاكرة. انت لما تقرا رواية فيها حياة شخص، او بمعنى اصح حيوات، شخوص، حيوات مختلفة وشخصيات متعددة باسمائها ومواصفاتها وتصرفاتها، كل ده بيخلي ذاكرتك تتقوى، لانك هتقرا الروايه دي مثلا على مرتين ثلاثه، وفي كل مره تفتح الروايه تكمل قراءتها هتلاقي نفسك تلقائي متذكر الاسماء والصفات والمواصفات، سواء الاماكن او المشاعر او مواقف كل شخصيه من التانيه. فانت اصلا عايش مع احداث الروايه ومتفاعل معاها. ويا سلام بقى لو الروايه دي حلوه وبتخطف الانفاس زي رواياتي مثلا يعني، او عموما يعني اي روايه بتحس فيها بتفاعل، ده في حد ذاته بيخليك تعيش فيها ومعاها وجواها، وده بيدعم الذاكرة وبيقويها عندك. اتنين، اكتساب الخبرات الحياتية. تخيل معايا مثلا وانت بتقرأ لا شيء مما سبق، وعرفت مصير ضابط متكبر متجبر بيضرب بكل اللي حواليه عرض الحائط، او بتقرا لوغاريتم وبتشوف حياة كاتب روائي منغمس في شهواته من اخمص قدميه حتى رأسه، او بتقرا لتبدأ القتل وبتشوف حياة فتاة لعوب وتاجر مخدرات، وهكذا. انت بتعيش حرفيا جوه كل رواية بتقراها، وبتشوف دي لو تعرضت لتحرش او اغتصاب هتعمل ايه، وده لو حاول يظلم امه ايه هيكون مصيره، وردود افعال الشخوص هتكون ايه، وهكذا. فالرواية بتعيشك في مواقف وظروف وارد جدا تعيشها يوما ما، فانت بدون ما تدخل او تنجرف في هوة ساحقة قدرت تعرف وتشوف تجربة أمامك لأحد شخوص رواية بتقراها، بالتالي اكتسبت خبرات. والأهم من ده كله فقراءة الروايات بتحرر مشاعرك وتخليك تعيش تجارب مختلفة، سواء كنت مختلف معاها أو متفق. الحاجة التالتة تعلم لغة جديدة. الكلام ده لو في حالة بتقرا رواية غير مترجمة، رواية إنجليزية مثلا باللغة الإنجليزية، وحتى لو استعنت بجوجل في ترجمة لترجمة بعض الكلمات أو المرادفات أو حتى الجمل اللي مش فاهمها أو مش هترجمها، ده في حد ذاته يعتبر تعلم وتطوير لغة عندك، واستحالة تنساها بعد كده الكلمة أو الجملة دي اللي أنت بحثت عن ترجمتها. ويمكن أنا قبل ما أحترف الكتابة كنت بقرأ معظم الروايات بلغتها الأم، ولكن ده دلوقتي قل يعني بقى قليل للأسف، وبقيت اكسل اقرا اللغه الام، لاني لما بقرا لغه انجليزيه مثلا ببدا احس بصداع وتوتر. لكن بعد روايه الخمسه دوار الانتقام عهدت نفسي اني ارجع تاني اقرا الروايه باللغه الانجليزيه، وارجع تاني اقراها بالترجمه بعد كده. وده لاني محتاج اطور لغات تانية جوايا. ويمكن اللي ساعدني اكتر في موضوع القراءه باللغه الانجليزيه اني جبت كندل، والكندل بيساعدني كتير جدا في الموضوع ده، لان لما بشتري من خلاله يعني اي روايه انجليزي واقراها، في خاصيه اني اعلم على الكلمه اللي مش فاهمها او الجمله اللي مش حاسس معناها وهو بيترجمها لي. ودي ميزه من مميزات كتير بيقدمها لي الكندل الحقيقه يعني، وهبقى خصص له حلقه مخصوص اتكلم فيها
عن تجربتي مع الكندل. بالاضافه اني كنت عامل قبل كده حلقه عنه انبوكسنج قبل كده في القناه هنا، اول ما جبته، ولينك الحلقه هيظهر حالا فوق. المهم يعني ان التعلم لغه جديده هي احدى فوائد قراءه الروايات. 4، طبيا قراءة الروايات بتعيد تشكيل التوصيلات العصبية في دماغ الإنسان، وده بناء على دراسة أمريكية في 2009. هبقى أسيب الرابط بتاعها في الديسكريبشن، هي باللغة الإنجليزية لكن ممكن أترجمها لكم وأنزلها في الجروب الخاص بالقناة. وحاولوا تشتركوا في الجروب ده، والرابط بتاعه برضه هتلاقوه في الديسكريبشن تحت الفيديو. المهم ان الدراسة دي باختصار مفادها ان قراءة الروايات للأطفال في سن مبكرة بتعمل على تغيير بناء التواصل في المخ. وبعد 3 أسابيع من قراءة الروايات حصل تغيير فيزيائي ومرئي، وحصل تحسين في التواصل بين خلايا الدماغ، والتغييرات دي بدأت أصلا في الظهور من يوم الخامس، مما أدى في النهاية لنفس نتيجة النقطة الأولى، وهي تقوية الذاكرة. وفي بحث تاني من جامعة هارفارد، هسيب الرابط بتاع الدراسة دي برضو تحت الفيديو، بيقول نفس الكلام تقريبا لكن عند الكبار. الحاجة الخامسة تقوية البلاغة والمرادفات، والنقطة دي قلتها في كتير من مواقف كتير مختلفة، سواء في الحلقة هنا أو في حلقات البث المباشر. أنت ككاتب أو حتى شخص بيحب الكتابة وعاوز يحترف الكتابة، لازم تقرأ روايات كتير ومتنوعة، سواء في الأدب الخالص أو أدب الإثارة والتشويق والغموض أو أدب الرعب أو حتى أدب الرحلات وأدب الرسائل. قراءة الروايات هتنمي مداركك وتفتح عينيك على عالم غير العالم اللي أنت عايش فيه. مش عالم واحد، لأ، ده عوالم كتير ما كنتش تعرف عنها حاجة. في روايتي الأولى طارق عام 2013 كانت أول رواية تتكلم بشكل متعمق في تجارة الأعضاء البشرية في مصر، وروايتي الرابعة لا تبدأ القتل كانت أول رواية تتكلم عن أكبر وكر للمخدرات في مصر ووصفته بالتفصيل. في رواية الرائع دكتور أيمن العطوم يسمعون حسيسها، أنا لما قريتها عشت جوه معتقل تادمر، واللي كان يعتبر واحد من أكبر المعتقلات في العالم. مع رواية عزازيل أنا قدرت أعيش في مصر وسوريا، دمشق وليبيا واسكندرية، في عصر من أكتر العصور غموضا في التاريخ. في ثلاثية غرناطة عرفت حاجات كتير جدا عن سقوط غرناطة على يد القشطاليين. كل ده في سرد روائي وحبكة وشخوص وعوالم وحيوات كتير جدا منسوجة باحترافية شديدة الإتقان. كمان قدرت أقوي قسم المرادفات والبلاغة جوه دماغي، واستفدت كتير ككاتب قبل ما أكون قارئ نهم. أنا يمكن قلت 5 أو 6 فوائد لقراءة الروايات، لكن في الحقيقة هم أكتر بكتير. لو أنت عندك نقطة عاوز تضيفها اكتبها في التعليقات، ولو عجبتك نقطة من النقاط اللي قلتها وحابب تعقب عليها اكتب برضو في التعليقات. ولو الحلقة عجبتك اعمل لايك وشيرها لكل أصحابك وأصدقائك المهتمين. شيرها على بروفايلاتك في السوشيال ميديا علشان تساعد على انتشار القناة أكتر وأكتر، وتعم الفائدة للجميع وتكون أداة لنشر المحتوى المفيد. ولو أنت مش مشترك في القناة لحد دلوقتي، يعني عاوز أقولك يعني منتظر إيه؟ دوس يلا على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس علشان يجيلك كل الفيديوهات والحلقات المهمة اللي بنزلها هنا مرتين في الأسبوع، والبث المباشر اللي بتكلم فيه عن الكتابة الإبداعية والقراءة والثقافة بشكل عام. ولف لفة في القناة وشوف حلقات كورس كيف تكتب رواية، هيظهر دلوقتي حالا فوق على اليمين أو على الشمال، والرابط بتاعه في قسم الوصف. كورس كتابة الرواية ده هتلاقي فيه محتوى هيعجبك حتما وهيفيدك، ده بالإضافة للحلقات المهمة عن القراءة والثقافة عموما. وأي حد عنده أي استفسار أو اقتراح يكتبه في التعليقات وهرد عليه. واشتركوا في الجروب الخاص بالقناة، هتلاقوا الرابط بتاعه في قسم الوصف، وبرضو رابط القناة على التليجرام، وبنزل هناك حاجات مكملة للقناة هنا. وتابعوني على كل وسائل السوشيال ميديا، فيسبوك، تويتر، انستجرام، لينكد ان، بنترست، تمبلر. واخيرا وليس اخيرا، الحلقه دي برعايه مكتبه بوك بارك، وده متجر كتب او بوك ستور اونلاين، وعاملين خصومات على متجرهم بالاضافه لخصم اضافي لو استخدمت كود امير عاطف. الرابط بتاع صفحتهم على الفيسبوك او رابط متجرهم في قسم الوصف هتلاقوه. واشوفكم دايما على خير. امير عاطف.